التحدي قوم ودافع عن رأيك والكل سامع. قول لنا الأضرار وطبعا قول لنا ايه المنافع، وابن رأيك عالدليل. قول لنا بأسلوب جميل واسمع الرأي البديل، تلقى نور الحق ساطع. ايه تحدي، بسم الله الرحمن الرحيم. مساء الخير أعزائنا المشاهدين، حلقة جديدة من حلقات برنامجكم التحدي. اليوم بنتقدم لجموع الشعب المصري ولأهالي الضحايا الطائرة المنكوبة بالعزاء، ونسأل الله أن يدخلهم فسيح جناته ويتولى ذويهم بالرحمة والصبر. اليوم حلقة جديدة حوالين الزراعة في مصر، بين الإصلاح والبيروقراطية والقرارات التي تأتي متأخرة كثيرا، وبنحمد الله أنها تأتي خيرا من ألا تأتي. ويبدو أن الأمر أصبح المنظومة في هذه الحكومة إن مفيش حاجة تتحرك إلا لما الرئيس يتدخل بنفسه ويصدر قرارات، فتبدأ يحصل انفراجة. اليوم هنتكلم عن منظومة القمح اللي مازال المزارعين بيعانوا المرين منه، منظومة الأرز اللي وصل سعره 10 و11 جنيه في الأسواق، أشياء كثيرة ومتعددة يعاني منها المواطن، ويعاني منها أيضا الفلاح المصري البسيط اللي بيمثل 51% من قوام هذا المجتمع. يسعدنا ويشرفنا أن يكون معنا اليوم الدكتور فتحي هلال، متخصص في التمويل الزراعي ورئيس اللجنة النقابية للعاملين ببنك التنمية والائتمان الزراعي. أهلا بيك يا دكتور. أهلا بك يا أستاذ ناصر. ومعانا الحاج أحمد شعبان، ده عضو الجمعية التعاونية المركزية على مستوى محافظة البحيرة وأحد المزارعين. أهلا بيك يا حاج أحمد. أهلا بك يا ناصر. أهلا بك. هنبدأ معاك يا دكتور فتحي، والأرقام الحقيقية اللي تم توريدها حتى الآن. هو المستهدف الآن هذه السنة ان حسب ما اعلن ان يكون زارعين ما يقرب من 12 مليون، لكن على الواقع والحقيقة احنا زرعنا 2 مليون فدان و800 ألف تقريبا. يبقى المحصول بتاعهم ما بين 8.5 و9 مليون طن قمح. ده شيء جيد وكويس وافضل من العام الماضي اكيد، ونتمنى ان نصل في الاعوام القادمه للاكتفاء الذاتي باذن الله. احنا في حلقتنا النهارده ما بنجلدش حد قد ما بنعاني من البيروقراطيه في القرارات والتضارب في القرارات اللي بيبقى ضحيتها دايما المزارع البسيط. البنك التنميه والائتمان الزراعي هو عمود الخيمه اللي بيتظل تحتها وزاره الزراعه والفلاح البسيط، من تسليف لقروض لحاجات كتير جدا. منظومة القمح السنة دي حصل فيها لغط وكلام كثير، عايزين نعرف منك حقيقة الموقف ايه. بسم الله الرحمن الرحيم. تحياتي ليك يا أستاذ ناصر والأسرة البرنامج. بالنسبة لمنظومة القمح، وطبعا أنا بتعجب إن كل سنة بقالنا أكتر من 10 سنين متفاوتة على ما أذكر، نيجي في نفس التوقيت نتكلم على استلام القمح ومشاكل استلام القمح للمزارعين، وكأن ما بنتعلمش، وكأن ما فيش رؤية أو في خطة ثابتة واضحة إن احنا نيجي خلاص. لو كان من 10 سنين كان تم وضع رؤية لمنظومة استلام الأقماح، ما كانش حصل اللي بيحصل أو اللي هيحصل كل سنة ده بيحصل، ما كانش حصل. اللي حصل السنة دي صدر قرار مجلس الوزراء رقم 6 في جلسة 6 في 6/11/2015، بيقول إن هيتم دعم القمح للفلاح المصري على الفدان 1300 جنيه، وهناخد منهم مقابل كده، هناخد منهم لارداب القمح بمتوسط الأسعار العالمية اللي هي تقريبا 240 جنيه سعر الارداب متوسط السعر العالمي. لما صدر القرار ده وكأن في خطة لتدمير هذا المحصول الاستراتيجي من قبل القائمين على منظومة الزراعة في مصر. صدر القرار
مجلس الوزراء برقم 6 في 6/11/2015 بان احنا هندعم الفدان 1300 جنيه مقابل ان سعر الارداب ب 240. معنى كده لو بنتكلم في متوسط سعر الفدان 15 ارداب، يعني الفدان هينتج تقريبا يعني قيمه الكلام ده 4900 جنيه. لو جينا قلنا 240 جنيه في 15 ارداب زائد ال 1300 جنيه على الفدان، يعني معنى كده اللي هيجي الاراضي اللي هيجي الفلاح او هامش الربح للفلاح هيجي حوالي 4900 جنيه. طب بالوضع الحالي لو ضربت 15 في 420 جنيه، 15 ارداب في 420 جنيه، يبقى الفدان هامش الربح بتاع الفلاح هيجيب له 6300، يعني خساره 1300 جنيه 1400 جنيه للفلاح. خساره انا بتكلم في متوسطات، طبعا الارقام متوسطات 1400 جنيه. طيب هم عملوا ليه كده؟ في اعتقادهم ان الاستيراد هيبقى اوفر للدوله على اساس الاعباء اللي على ميزانيه الايه؟ الدوله او الموازنه العامه للدوله، وفيها عجز النهارده 320 مليار جنيه، حتى الان في عجز للموازنه العامه 320 مليار جنيه. نعم. طيب القرار ده برضو اثر على ايه؟ اولا الدستور المصري الماده رقم 29 من الدستور المصري بتقول بعد طبعا مقدمه الماده ان الزراعه ديتي شيء اساسي من الاقتصاد الوطني المصري، وان الدوله بتلتزم بمستلزمات الانتاج الزراعي والحيواني وبتحافظ على الرقعه الزراعيه، وفي بند فيها او فقره في الماده دي بتقول ايه؟ تلتزم الدوله بشراء الاستراتيجيه بشراء الزراعيه الاساسيه بسعر مناسب، مش الاستراتيجيه كمان، المحاصيل الزراعيه الاساسيه، ما قالوش الاستراتيجيه، بسعر مناسب مع توفير هامش يحقق هامش ربح للايه؟ للفلاح. يبقى انت يا حكومه دلوقتي كنت بتخالفي الماده دي، المفروض في دستور يبقى على الوزير والغفير ورئيس الجمهوريه، الكل يحترم جميع مواد الدستور اللي الشعب المصري قام بالاستفتاء عليه. طيب النهارده القرار ده صدر كمان في ايه بقى؟ ده انا بكلمك في سلبيات القرار. ده صدر في توقيت في 6/11/2015 قبل الزراعه ب 20 يوم. موسم زراعه القمح من 15/11 ل 15/12. طب ما هو النهارده انت لما قلت 6/11، طب ما هو الفلاح هيخاف يزرع، ما هو الفلاح بيحسبها. والنهارده الفلاح ما عادش زي ايام، زي الفلاح النهارده ابنه الدكتور والمحاسب وبيحسب، بيمسك القلم والورقه ويحسب يا استاذ ناصر. يعني انت عايز تقلل المساحات المزروعه وهتقلل الفلاحين، ده في الموسم الحالي. ايوه ده في الموسم الحالي قلل المساحات المزروعه. يبقى من سلبيات القرار ده اول حاجه عزوف الفلاحين عن الزراعه، ده رقم واحد. رقم 2 مفيش هامش ربح للفلاح، ده القرار اللي اشترى بقى البذور وكان مجهز نفسه والتقاوي فاضطر غصب عنه عن زراعه محصول القمح، وده هيخلي الناس برضو اللي حصل في الازمه الاخيره هيخلي الناس تفكر مليون مره الموسم اللي جاي. يعني انت بتعول على الموسم اللي جاي ان ممكن يبقى المساحه اقل والكميه اقل. زي ما انت لو حسبتها النهارده لما الرز على النهارده هتلاقي الفلاحين كلهم هيروحوا يزرعوا رز على امل ان الرز سعر، ما هي عمليه عرض وطلب. عمليه عرض وطلب. ده غير النقطه الاهم العمله الصعبه. انت النهارده في العمله الصعبه دي بتتحقق عرض وطلب. فالنهارده من السهل جدا زي ما حصل 2008 لما سعر الارداب القمح كان عالميا اكتر من ايه؟ من مصر هنا. ما انت ممكن سعر الارداب الجهابزه بتوعنا الكبار دول اللي قاعدين يفكروا قاعدين على المكاتب اللي قاعدين في التكييفات ما بيعيشوش في الواقع، ما بيدوروش على الارض، مش حاسين بالواقع، ما بيزرعش، بياخدوا القرارات وهم في التكييفات. والدليل على ذلك تدخل الرئيس السيسي شخصيا ورئيس الوزراء شخصيا لما حسوا بخطوره القرار ده ولغوا القرار في 7/5. تعال نشوف من تم الاعلان عن استلام موسم عن استلام الاقماح من كام؟ من 16/4/2016. من 16/4 قبل تدخل الرئيس السيسي ورئيس الوزراء حتى 6/5 تم توريد لا يزيد عن 400,000 طن. لما الرئيس تدخل وحصل انفراجه بالفعل، والنهارده الى حد ما انجاز مشكورين عليه. هنتكلم في القرار الاخير بتاع الرئيس بحكم انك انت راجل مزارع، وبحكم انك انت عضو لجنه مركزيه في الجمعيه التعاونيه. الكلام اللي قاله الدكتور ده فعلا خلى الناس تراجعت عن الزراعه هذا الموسم؟ الكلام بسم الله الرحمن الرحيم. قبل ما ابدا الحديث يعني انا باسم فلاحي مصر ببعت برقيه عزاء للاسر الشهداء حادث الطياره المنكوبه. الله يفتح عليك. فالاستاذ فتحي اتكلم كلام، هو اولا بند ال 1300 جنيه ده كان بند احنا رافضينه كفلاحين، رافضينه لان هو هيسعر لي سعر ارداب القمح 250 جنيه وهيديني دعم ليه
1300 جنيه. لو بصيت لل 1300 جنيه مش هيوازي. مش هيجاوز المصاريف المدفوعه في المصاريف المدفوعه لتجهيز الارض او الخدمه بتاعتها وكده يعني. نعم. فاحنا كنا كفلاحين كنا رافضين مبدا ال1000، ولذلك هم بعتوا لنا عشان نعملوا حصر للاراضي الجمح عندنا في الجمعيات، ولذلك احنا كنا رافضين هذا المبدا. لا، ما هو موضوع الحصر ده هنرجع له دلوقتي لان ده عمل بلبله برضه. القرار طبعا زي ما قال له الدكتور فتحي ان هو انعمل وهم قاعدين على المكاتب، ما نزلوش على ارض الواقع. هم. اما بالنسبه للسعر الارداب طبعا 250 جنيه ما يقوموش او يجيبوا التكلفه والاسمده وبذلك ان 250 انا هنعيش منهم، انا كفلاح هنعيش منهم 250 جنيه. نعم. فطبعا مش هيغطوا معايا المصاريف فكنا رافضين هذا المبدا يعني. وتدخل السيد الرئيس واتعدل القرار وتدخل سياده الرئيس واتلغى القرار. بالنسبه لتوريد القمح بقى السنه دي، ايه المعاناه الحقيقيه اللي قابلتوها او ايه المشاكل الحقيقيه اللي قابلتوها على مدار الشهر اللي فات ده كله؟ بالنسبه او بالظبط ال 36 يوم دلوقتي. بالنسبه لتوريد القمح، هو اولا قبل الحكومه ما تاخذ القرار ده لازم تبقى دارسه 1 2 3. نعم. على اساس ان التوريد، انا كنت الاول كفلاح بندرس وناخد القمح بتاعي وبنطلع بيه على التاجر بيجي مديني فلوسي، يعني بنوزن ويدفع الفلوس على طول فوري. النهارده بالنسبه للفلوس طبعا عشان تتحول الفلوس من بنك مصر للبنوك الفرعيه بتقعد لها بتاع حوالي 10 12 يوم. 12 يوم 10 12 يوم، فدول ياما مش شويه. طبعا انا كفلاح عايز نمشي اموري ونمشي نفسي. فركنه الفلوس ادي نقطه. النقطه الثانيه عشان خاطر انا نسلم القمح بتاعي بناخد لما مؤاخذه عربيه او جرار معايا بنقعد لي يوم كامل، فبزيد عليها تكلفه الاجره. في ناس قعدت العربيات عليها القمح 4 ايام قدام انا شفت الشون زحمه. نعم. فطبعا لازم المفروض يبقى في سرعه في الاستلام وفي سرعه برضه في توريد الاموال للفلاحين. جميل. بالنسبه للحصر يا دكتور، قعد موضوع 15 يوم مناقشات ومضاربات وخناقات حوالين التوريد، التجار لا، اسم التجار لا المزارعين لا، الحصر القديم لا، الحصر الجديد. وفي النهايه خرجت كشوف لا يعلم الله عنها بشيء، علمها عند الله يعني. والكشوف ديت معظمها دس اسماء فيها جديده باسماء التجار علشان توريد القمح. حقيقه الموقف ده هو بدايه القرار اللي هو الوزاري الاول ده كان بينص على الحائزين اللي هم اصحاب ما يوردش الا ليه حيازه زراعيه. نعم. فطبعا في مستاجرين وفي اراضي وضع يد، نسبه كبيره من الاراضي وبتزرع قمح. نعم. طيب الناس دي وفي تجار. طب الناس دي هتودي القمح بتاعها فين؟ فتراجعوا قالوا لا، احنا هيبقى بالحصر. وزاره الزراعه بتعمل حصر سنوي، الفلاح ده زرع قمح، الفلاح ده زرع كذا، فحسب عدد الافدنه اللي مزروعه. نعم. وعاملين متوسط 20 ارداب ما يزيدش عن 20 ارداب، ان انت تسلم 20 ارداب على الفدان اللي هو في الحصر. نعم. ولكن في عملوا زي نظام دعم القطن، فعملوا لما كنا بنصرف 1400 جنيه على فدان القطن، عملوا حصر على اساس يسهلهم. واعتقد هي بالرغم ان في خلل طبعا في الكلام ده كله، لان كان في ضغوط، ولو ما كانوش عملوا كده كان ممكن يحصل يعني الواقع ما كانش متحمل. فكانت الزراعه لازم تخرج، لان هي اللي ورطت نفسها وهي اللي عرضت يا وزاره التموين على رئيس الوزراء، فكانوا لازم يخرجوا بالموقع. زي ما الحاج احمد قال، انا بس عايز ارد على النقطه دي مهمه. التكدس ده جه منين والكلام ده؟ لان قعدنا احنا من 16/4 لغايه 6/5 لما قبل ما الرئيس السيسي يتدخل. ما هو ده الضغوط عايزك ترد عليه. يعني النقطه دي ده سبب ان لو كانت الاليه مظبوطه والضوابط موضوعه صح، منظومه صحيحه، ما كانش هيبقى فيه اي حاجه خالص. وبالنسبه للفلوس، فيما يخص الفلوس، عندنا طبعا في 4 جهات بيستلموا: بنك التنميه والتموين الزراعي، المطاحن،
الشركه العامه المصريه للصوامع، الشركه العامه للصوامع. حتى يعني بالامس دخل حوالي 3 مليون طن و800 الف طن. 3 مليون و800 الف. ما انا لسه هسألك 3 مليون و800 الف طن. اما قصه الحصر فعشان الضغوط دخل بقى من 16/4 ل 6/5 قبل تدخل الرئيس حوالي 400 الف طن بس. يعني 22 يوم 400 الف طن. 400 الف طن و3 مليون طن و400 الف بعد تعديل القرار وتدخل بقى لما حسوا ان في ازمه وفي ضغوط عند الناس. دخل 3 مليون طن و400 الف من يوم 7/5 من 7/5 لما لغوا القرار لحد خلال 15 يوم بس. شفت الفرق؟ فده السبب نتيجه الايه؟ التكدس ونتيجه توفير السيوله. عندنا احنا كبنك ممكن يكون الازمه في المطاح، لكن عندنا احنا كبنك وانا في الكلام ده كله يوميا على بمجرد اعتماد محضر الفرز. حصه البنك قد ايه؟ حصه البنك تقريبا بتستلم 25% لحد امبارح تقريبا 960 الف طن تقريبا، يعني ما يقرب من مليون. ما يقرب من مليون من اجمالي 4 مليون المستهدفين. المستهدف يعني المطاحن تقريبا برضو مليون. انا هقف معاك هنا دقيقه واسالك سؤال. اتفضل. بحكم انك انت في البنك ورئيس اللجنه النقابيه، ازاي احنا يبقى بنعاني وبنستورد وفي نفس الوقت حققنا 8 ل 9 مليون طن وناخد المستهدف بس؟ لان ده اللي اعلنه وزير التموين النهارده. تمام. ان احنا خدنا ما يقرب من 4 مليون ووصلنا ل 99% وهو ده المستهدف بتاعنا. تمام. طيب وبقيه القمح ال 5 مليون واحنا في حين بنروح نستوردهم بالعمله الصعبه. تمام. مصيرهم ايه؟ ودول اللي بيروحوا للحلويات ومصانع المكرونه. طب ما دول هم اللي يستوردوا بالظبط بالعمله الصعبه بالزبط. ونوفر للدوله وناخد من المزارعين باقي القمح. بالظبط. طيب هو بالنسبه لنقطه الاستلام والكلام ده كله احنا بننتج حوالي 8.5 مليون. استهلاكنا لا خلينا بس هو 8.5 مليون، خلينا في المتوسط. استهلاك رغيف الخبز بدون فاقد 8 مليون، بالفاقد بنقول 10 مليون. لا بس بالواقع الحالي بالواقع الحالي الارقام المعلنه رسميا اللي قدامنا اللي احنا بنشتغل عليها، ما احنا لنا ارقام بنشتغل عليها. جميل. استهلاكنا من 14 ل 15 مليون، بننتج 8.5 مليون. ده قمح محلي. ده على المستوى العام. على مستوى العام. مش رغيف العيش لا بس. مش رغيف العيش. ده رغيف العيش بالاضافه بقى زي ما انت بتقول مصانع المكرونه والحلويات والخبز السياحي والحاجات دي. طيب احنا بنستهلك 15 مليون، القيمه دي كلها من 14 ل 15، بننتج 8.5. انت عارف احنا مستوردين قمح كام من روسيا؟ هنقف عند الاستيراد وهنطلع فاصل وهنرجع نسال اخونا الحاج احمد عن معاناتهم في التوريد مره اخرى. فاصل ونواصل. دافع عن رأيك والكل سامع، قول لنا الأضرار وطلنا بأسلوب جميل، واسمع الرأي البديل تلقى نور الحق ساطع. بسم الله الرحمن الرحيم. عدنا مرة أخرى وكنا متوقفين عند الاستيراد. كم نستورد من القمح سنويا؟ كم يا دكتور؟ قد إيه اللي بنستورده سنويا؟ احنا لحد 31/3 الماضي ده مستوردين 5.5 مليون طن من روسيا بس. احنا اكبر احنا رقم 1 في الاستيراد من روسيا القمح الروسي. وبقيه المليون اللي باقي ومستهدفنا احنا نوصل من 5.5 ل 6 مليون هنستوردهم من روسيا برضه. هيفضل حوالي مليون. المليون ده بنستورده بقى من اوكرانيا وفرنسا ومن بعض الدول، لكن احنا بناخد حوالي 6 مليون طن من روسيا. طب المعضله هنا احنا ليه نستورد؟ ليه هيئه السلع تطرح مناقصات واحنا ليه نستورد؟ طب ما احنا عندنا بنستلم 4 مليون طن وبيفضل 4.5 مليون طن. ما احنا ناخد كفايتنا احنا رغيف العيش القمح المصري اللي ما فيش فيه خلاف، ما ناخد ال 8.5 مليون للرغيف المصري. انت عارف حضرتك القمح المستورد ده بيتم خلطه بقد ايه من المحلي؟ 70% مستورد و30% قمح مصري. القمح المصري لو سمح اساسا للفلاحين يبيعوه لا في دعم، ما تفكرش ان ده هيبقى اغلى من السعر بتاعه اللي هو 420 جنيه. فليه انا يعني بتمنى من القياده السياسيه والمسؤولين ان ال 8.5 مليون ناخدهم نستلمهم فلاح بس بعد زياده الساعات التخزينيه وانشاء صوامع جديده عشان نكفي الكلام ده كله،
وان اصحاب المصانع المكرونه والحلويات هم اللي يستوردوا بقى، يوفروا عمله صعبه ما يوفروش. احنا الافضل نحمي المحصول الاستراتيجي بتاعنا اللي هو القمح. اكيد. ضمن المحاصيل الاستراتيجيه الارز، انت كفلاح وفي البحيره، والبحيره من المحافظات اللي مشهوره بزراعه الارز، كيلو الارز وصل عندكم كام دلوقتي النهارده كيلو الرز عامل 7 جنيه عندنا النهارده، احنا كفلاحين. الرز متوفر عندنا. وفي شهر واحد اللي فات الشهر الواحد كان عامل 5 جنيه. لا كان اقل، كان ب 3 جنيه و3 جنيه. لا كان 5 جنيه. جنيه. 5 جنيه لما كنا بنصدر. كان 5 جنيه. دلوقتي احنا دلوقتي بالنسبه لمصر يا استاذ ناصر، مصر تعتبر دوله زراعيه. نعم. يعني المفروض انا كحكومه او كوزاره الزراعه لازم ندعم الفلاح، ان كان لزراعه القمح او ان كان لزراعه الرز. بمعنى ان انا اللي نديله التجاوي ونشرف عليه ونشوف المطلوب مننا ايه كوزاره عشان نقدمه للفلاح نديهوله. لكن لا، الوزاره في قصه ثانيه بتخدم اشخاص معينه فقط لا غير. الوزاره في وادي والمزارعين في وادي اللي هم كبار المستثمرين، مش هنقول كبار الزراع، كبار المستثمرين. لكن بالنسبه لصغار الزراع، لصغار المزارعين، دولت متهمشين نهائيا، ودول الغالبيه العظمى. دول بيمثلوا بالظبط بتاع 80% او 90%. طب نقول له 95% كمان. نعم. فطبعا انا كوزاره المفروض ندعم الفلاح ونشجعه على اساس ان انا نقل من استيراد. انا لو نشجع زراعه الارز هذا العام عندكم المساحات قلت ولا زي ما هي، ولا هتزيد، ولا الناس هتخالف، ولا بالنسبه لتضخم الاسعار الرز، الناس هتزرع رز. مخالف مش مخالف، هو هيزرع رز. طيب معانا الاستاذ محمد من البحيره، اهلا بيك، اتفضل. يا مرحبا استاذ نصر. اهلا بيك. اهلا بيك وبضيوفك الدكتور فتحي والحاج احمد شعبان عضو الجمعيه المركزيه. الله يخليك يا حاج محمد. والله انا ليا يعني تساؤل لضيوفك الاعزاء. اتفضل. سواء الدكتور فتحي بصفته القانونيه دكتور في بنك التنميه والانتماء الزراعي، وبصفته النقابيه بصفته انه هو مستشار قانوني لنقابه فلاحي مصر. دور النقابه او دور الوظيفي ودور الحاج احمد بصفته عضو جمعيه مركزيه في الاهتمام بالفلاح في ازمه القمح، في ازمه الارز، الوقوف بجانبهم ايه؟ لغايه دلوقتي اهاليكم حمادي، اهالي قريه المستقبل مش عارفين يسلموا القمح بتاعهم، لان شونه التسليم يا استاذ نصر بينها وبين مصدر الزراعه 50 كيلو. 50 كيلو. 50 كيلو. اهالي قريه المستقبل يسلموا القمح بتاعهم في شونة ام صابر. وشونة ام صابر ديت بينها وبين مصدر القمح في كوم حماده 50 كيلو بالظبط. شوف تصور بقى لما الفلاح. وما فيش عندكم جمعيات زراعيه يا حاج محمد؟ سيادتك الشون اللي جنبنا ما بتستلمش من المزرعه دي بالذات. ليه؟ لان قال لك ان مقسمينها جغرافي. ان الاراضي ديت بتاعت الاستصلاح تسلم في ام صابر. حتى الشون اللي جنبنا كمان امتلأت بالقمح. انا عاوز الدكتور فتحي يرد عليا ويقول لي دور الوقفه الفعليه سواء نقابه سواء بنك التنميه للفلاح في ازمات القمح، في ازمات القطن، في ازمات البطاطس، في ازمات الرز. احنا عاوزين نسمع صوت المسؤولين يا استاذ نصر. ماشي يا سيدي، وصلت رسالتك وبنشكرك على المداخله. اولا احنا كنقابيين او فلاحين نعتبر كلها منظمات مجتمع مدني، مالناش دخل، ما احناش اصحاب قرارات. ولم يتم الغاء اساسا القرار لم يتم الغاء القرار بتاع رئيس الوزراء اللي هو في 6/11 الا بضغوط النقابات والجرايد والصحف والاعلانات، واكتر من لنا من 10 15 لقاء تلفزيوني سواء انا ولا الحاج فريد واصل اللي هو رئيس النقابه. فاتكلمنا كتير على النقطه دي، اتكلمنا كتير، ولولا هذه الضغوط ما كانش تم الغاء الايه؟ القرارات. اما برضه فيما يخص بنك التنميه والائتمان الزراعي وحته الاستلام، فبنك التنميه والائتمان الزراعي استلم 5 واكثر من مستهدفه ب 35%. تعال شوف الشون، واكيد الحاج احمد مكدسه خلاص، خدنا كل مستهدفاتنا، وبعدين بعد 6/5 اصبح في ضغوط على البنك. بمناسبه الشون، وانا ما كنتش هتطرق للموضوع ده لان اتكلمنا فيه الحلقه الماضيه،
ليه لغايه دلوقتي الشون عندكم شون ترابيه، وحتى الهناجر لم تستكمل بعد، تمام. ولسه لم تاتي اليها التهويه واضطريتوا انكم تحطوا فيها؟ طب احنا عندنا 362 شونه، نعم. منهم 287 شونه شون ترابيه، واللي تم تحديثهم او تحويلهم لخرسانيه 75 شونه. عندنا الهناجر كان جت منحه من دوله الامارات الشقيقه 300 مليون دولار، عملنا فيهم هناجر. الهناجر دي لسه الهيئه الهندسيه للقوات المسلحه قامت بجهد كبير، ولكن في حاجات فنيه لسه، حاجات بتكمل، ما امكنش ان احنا حاجات التهويه واجهزه هتيجي من بره لسه، فما امكنش ان احنا نستلم فيها. فبالضغوط اللي الفلاحين عملوها وبالضغوط على رئيس الوزراء ورئيس الجمهوريه قال لك استلم في الايه؟ في هذه الهناجر، مع ان التهويه فيها صعبه جدا وربنا يستر. واحنا بنناشد المسؤولين ان اول ما يستلموا يودوا للمطاحن، يودوا من القمح اللي دخل الايه؟ الهناجر عشان التهويه، عشان ما يبص. عشان التهويه. وطبعا ده على اساس ان احنا عايزين نستلم، احنا عايزين. اما حته الدعم، حته الفلوس، فبنك التنميه والتنميه الزراعي، انا راجل في البنك، والفلاح ما بتاخرش يومين ثلاثه وبيجي يصرف بالنسبه للبنك اللي بورد في شؤون البنك، ومجرد ما لجنه الفرز بتعتمد تفسر بايه ان احنا في شهر يناير نفتح باب التصدير للرز، وفي شهر 5 نستورد رز، والرز يبقى في شهر يناير ما بين 3 جنيهات ونصف الى 5 جنيهات الحبه العريضه، النهارده 8 جنيه و10 جنيه و11 جنيه سعر الرز؟ اولا وزير التموين ده للاسف الشديد، واحنا قلنا الكلام ده في كافه وسائل الاعلام، قراراته كلها بتاع من الاخر شو اعلامي. يعني انا بصراحه واكتر من لقاء كنا بنتكلم في النقطه دي، حتى منظومه اللي الكل بيشيد بيها، انا بشيد بقى في حته رغيف العيش، ولكن حته نقاط الخبز والكلام ده، وانت قاعد تقول انا حته نقاط الخبز، احنا الهدف دعم العيش مش دعم الشامبو والاريال والكلام ده كله. انا مش في انا مختلف. انا اقول لحضرتك المنظومه اللي بتاعت وزير التموين دي، بس عايز انوه عن تشكر في حته رغيف العيش، ولكن ما تقوليش نقاط خبز والناس تروح تجيب بقى الاريال والكلام ده كله والشامبو الكلام ده، انا مش مقتنع بيه. انت تدعم الرغيف، اللي ياخد الرغيف العيش ياخده، ما ياخدوش ما تديلوش الدعم. ده الواقع بيقول كده لو بنتكلم من منظور اقتصادي. نعم. اما موضوع الرز فمعروف من امد كبير ان لابد ان يكون في احتياط استراتيجي للرز في وزاره التموين في هيئه السلع، من 350,000 طن ل 500,000 طن. ده احتياط استراتيجي ممنوع الاقتراب او التصوير، ده ممنوع لاي ازمه، لاي ارتفاع، لاي خلل في اي حاجه. نعم. احنا بننتج حوالي 4، احنا المنتج الاول للرز في الشرق الاوسط، فمهزله لما نبقى المنتج الاول للارز في الشرق الاوسط ونستورد. فالنهارده احنا المعلن ان احنا بنستهلك 3.5 مليون، كانوا بيعينوا منهم من 350,000 ل 500,000 احتياط استراتيجي، وكانوا بيفتحوا التصدير على اساس برضو ان الرز برضو كسلع بيساهم، بيجيب عمله تقريبا 11 او 12% من الانتاج الزراعي، فبيجيبوا عمله صعبه لان الارز المصري مطلوب في الخارج. نعم. هم فرطهم في الايه، وطبعا ده شغل تجار وضغوط على وزاره التموين، في وزاره التموين تجار ومستوردين، والغرفه بتاع اللي هي الخاصه بالشأن ده طبعا في شغل، وفي شغل كبير يعني. ففرطهم في ال 350,000 او ال 500,000 طن اللي هم الاحتياط الايه الاستراتيجي، وقامت التجار معطشه السوق، سحبوا الرز منين؟ دي ببساطه سحبوا الرز من السوق. تيجي هيئه السلع تطرح سعر مناقصه، احنا عايزين ناخد منكم يا تجار، يقولوا لا ده السعر كذا كذا كذا، ده السعر بره بقى ب7، ده السعر بره بقى ب8، ده السعر بره بقى بايه؟ ب9. فانا من وجهه نظري بايجاز شديد حل الموضوع ده اولا اللي تسبب فيه يتحاسب. لا بس الاسعار رجعت استقرت في المجمعات الاستهلاكيه وبقى ب4.5. ادي خلل كبير برضه. انت النهارده 4.5 مش موجود يا استاذ ناصر، مش موجود. انت هتدعم في المجمع الاستهلاكي. الرز عندكم بكام في البلد؟ الرز عندنا حاليا دلوقتي ب7 جنيه في البلد. ب7 جنيه. 7 جنيه. طب والدوله بتقول انه ب4 جنيه ونص عرضاه، وموجود في المجمعات الاستهلاكيه ب4 جنيه ونص، نصدق مين؟ ده شيء بقى هم ادرى بيه، احنا ما انا عايز ارد في النقطه دي. ممكن الدوله تقول ان هو ب4.5، بس اللي بيحصل ايه؟ انت عشان تدعم المواطن ادعم ب4.5 الرز على بطاقه التموين عشان ياخدوا اللي يستحق، لكن هي بتحطه بتضع الرز ده في المجمعات الاستهلاكيه، فبتسمح برضه للتجار ان بيروحوا يشتروه. نعم. ده الخلل اللي هنا. الموسم القادم الفلاح هيعزف عن ايه وهيزرع ايه؟ بحكم انك فلاح ومزارع وفي الجمعيه المركزيه وعارف الناس هتبدا تيجي تاخد منك تقاوي ايه واحنا داخلين على الزرعه الصيفيه. بالنسبه
للفلاح للمنظومه كلها بتاعت الزراعه. بالنسبه للمنظومه هو المفروض كانت الدوله خدت القرار ده من فتره، بس مش لمحصول القمح بس، لجميع المحاصيل، على اساس انها تشجع الفلاح ان هو يحفز الزراعه بكميات كبيره. نعم. لكن هي بالنسبه لموالد القمح يعني هو اي نعم نقولوا ان المشوار يعني ماشي 6% 6 من 10 او 6 من 10 مشوار القمح ماشي 6، بس احنا كنا عايزين مشوار القمح دوت بالنسبه للفلاح. الفلاح ما عملش تكدس، اللي عمل التكدس اللي بيستلموا القمح، اللي عملوا التكدس اللي بيستلموا القمح. لكن انا لو في سيوله في الاستلام، يعني انت عايز تقول لي ان الفلاح ملوش ذنب، اللي ليه ذنب اللي الاجهزه المسؤوله، ان كانت وزاره التموين او وزاره الزراعه ممثله في البنك او بالظبط المطاحن. وتاخير الفلوس ده يا استاذ فتحي ده واقع، مش بنقول ده واقع فعلا، ان الفلوس بتغيب 10 15 يوم على ما توصل للسلامها. بكلمك، ما انت انا بكلمك على 25% اللي هم بيطردوا شؤون البنك. انا عندنا بمجرد اعتماد لجنه الفرز، انا ساعات بنصرف اليوميه تاني يوم وتالت يوم طالما اعتمدت من لجنه الفرز، عندنا الفلوس في البنك مفيش مشكله. القصه دي بقى مع المطاحن والشركه العامه للصوامع والشركه المصريه للصوامع اللي هم تابعه للايه؟ مع التموين يا ريس، عم يحولوا لهم بقى من بنك مصر وعم مع البنك مع البنك. طيب احنا هنطلع فاصل ونرجع نواصل مشكله الزراعه ما بين الاصلاح والبيروقراطيه، ونشوف مشاكل القطن القادمة بإذن الله هتبقى شكلها إيه أخرى. فاصل ونواصل. ودافع عن رأيك والكل سامع، قول لنا الأسلوب جميل واسمع الرأي البديل، تلقى نور الحق ساطع. تحدي بسم الله الرحمن الرحيم. عدنا مرة أخرى وكنا بنسأل أخونا الحاج أحمد شعبان إيه المشاكل الحقيقية اللي بيعاني منها المزارع دلوقتي بخلاف موضوع القطن والأرز والقمح، لأن دي بقت حاجات يعني إيه اتكلمنا فيها كتير جدا. تمام. بالنسبة للمشاكل اللي بتواجه الفلاح يا ريس، إن مفيش دعم من الوزارة، مفيش دعم للفلاح من الوزاره. يعني المفروض بالنسبه للمشوار القمح اللي حصل اللي هو اللي اتورد في الشؤون انا ما بتكلمش على القمح دلوقتي، انا بتكلم على كيلو الطماطم النهارده اللي اصبح سعره قد ايه. كنا عايزين المشوار ده 25 جنيه. كنا عايزين المشوار ده، الناس بتئن وفاهمه ان المزارع هو اللي بياخد الكلام ده. لا احنا كنا عايزين المشوار ده في جميع المحاصيل. عندك البرتقال الصيفي بقاله انا ما بنزرعوش عامه، بس في ناس زمايلي انا كفلاحين عانوا من القصه دي، عانوا منها ياما. ده كمان وصلوا لدرجه ان هم قلعوا الايه؟ قلعوا الشجر. التصدير واقف من ناحيه، والناحيه الثانيه السعر بتاعه نازل، ما بتجيبش التكلفه الفعليه ولا نص التكلفه الفعليه اللي انا صرفتها عليه. فطبعا لازم يكون في دعم من الدوله عامه، مش من وزاره الزراعه، لازم يكون في دعم من الدوله لجميع المحاصيل. ناخد الحصه بتاعتي كسوق محلي، والزياده عن حاجه نصدره، بالنسبه اننا نفتح مجال ونروج سعر المحاصيل بتاعتي. جميل. ده على اساس ان نشجع الفلاح ولا العامل لقطاع الزراعه. يعني ده صوت الفلاح وصوت الجمعيه التعاونيه بيقول لك هناك غياب للرؤيه وغياب للاستراتيجيه، ولا توجد خريطه عند الوزاره لدعم الفلاحين او للزراعه الحقيقيه للسلع الاستراتيجيه اللي بنحتاجها. والنهارده الناس بتئن. بالزبط. كيلو الباميه وصل 25 و30 جنيه، يعني اغلى من التفاح. مش من الفلاح. كيلو الطماطم مش من الفلاح حسن ناصر 25 ما نعرفش بالتجار. لا هو زي ما قال لا مش من الفلاح. يعني انا نزلت عملت جوله في سوق العبور وشفت الفلاحين بتبيع بنفسها. لا ده الفلاح بايع طن رز ب 1300 جنيه يا استاذ ناصر. للتاجر وما باعش وما فتحوش باب التصدير الا لما كل الفلاحين تاكدوا زي ما يكون باعوا للتجار. بقالنا سنتين في منظومه شلنا القروض، لا شلنا الفوائد، لا شلنا الغرامات، وما زالت هناك قضايا يعاني منها الفلاح البسيط. بالزبط. صاحب القرض ابو 5000 و10000 و12000 وبيطردوه، ووصل هذا الرقم ل20 و22 الف جنيه، واصبح مطارد وما بينامش في بيته.
طيب نهاية اولا المشكلة الموضوع دي طبعا إمتى؟ خضنا فيه بحثا، بس هنتكلم من منظور برضه منظور مسؤوليه ومنظور اقتصادي برضه بحت. ان المسؤوليه بتقع على الدوله وبتقع على الفلاح في الموضوع القروض والكلام ده كله. نعم. احنا على فكره احنا كبنك الدولة تدخلت اكتر من مرة، لا اقول لك بتتدخل ازاي. ان اتشالت الفوائد، اتشالت الغرامات. جميل. تم اعفاء الفلاحين. جميل. قروض حتى 10000 جنيه. ما انا اقول لحضرتك وما فوق اتشالت الغرامات. لا ما شالوش. وجدولوها. اخر حاجه كان الرئيس السيسي بيقول ايه؟ ان هيشيل بالنسبه للقروض حتى 10000 هيشيل فوائد بالكامل. وبالفعل المنظومه الحاليه عندنا اداره جديده للتسويات، تم انشاء قطاع للتسويات. بالفعل اي فلاح، وانا بقول الكلام ده من واقع ان انا راجل موظف في البنك ومسؤول نقابي في البنك، اي فلاح هيتقدم للبنك في منظومه للتسويات وفيها الى حد ما عداله اجتماعيه. كل ما بالقرض يقل كل ما بنعفي. 10000 ده بنشيل الفوائد بالكامل، جميع الفوائد المدينه، بيدفع اصل الدين بس. تعال بقى المسؤوليه على الفلاح اعتاد ان الدوله تتدخل، في حين اصلا ان هذه الاموال اموال مودعين، اموال حضرتك واموال غيرك اللي هي عندنا ودائع في التوفير. الدوله طلعت المسؤولين للاسف الشديد بعد ثوره يناير بقرارات يطلعوا احنا هنشيل قرارات سياسيه قبل مجلس الشعب، قبل مجلس كذا، احنا هنعفى عن الفلاحين. هل الدوله سددت للبنك هذه الفلوس؟ دي نقطه مهمه بعد اذنك يا استاذ ناصر. طيب انا هسالك سؤال اخر وبصيغه اخرى، ايه الدعم اللي بيديه البنك في دقيقه؟ البنك بيدي دعم للفلاح. بيدي سلفه زراعيه مدعمه ب 5% فقط على المحصول. محصول الرز 3000 جنيه، في قطاع الشؤون الاقتصاديه بيحدد محصول الرز يكلف كام عن الفدان. 3000 جنيه، الغله مش عارف 4، هكذا كل حسب التكلفه. بالفلاح بياخدها ب 5% والدوله بتتحمل ال7 في الايه؟ في المية. فرق طيب ال7%. ال7% هي 12، البنك بياخد 12 ماليش دخل. 12 ولكن الدوله بتدفع لنا ال7 والفلاح بناخد منه ال5. هل بقى الدوله بتدفع ال7 للبنك؟ النهارده 3 مليار و700 مليون على الدوله للبنك مبادرات واعفاءات. احنا بقى كموظفين اولا البنك محقق خسائر 5 مليار جنيه نتيجه الاعفاءات والمبادرات. بسم الله ما شاء الله. 5 مليار جنيه خساره البنك، ده نتيجه ايه؟ الاعفاءات وتقاعد الفلاح لو يجي يدفع الاصل احنا هنحقق واحنا نبقى مبسوطين. ايه رايك في الكلام اللي بيقوله؟ في دقيقه اذا كانت الكلام اللي بيقوله فعلا الوزاره والبنك ده حقيقه، مش اذا كان ده حقيقه. انا بكلمك ان الدوله ما بتدفعش فرق الدعم لا الفايده الا بصعوبه. الفايده 12% الا بصعوبه. احنا كبنك بناخد عليا فلاح 5% لا 12% بالاضافه 1% مصاريف ده الاستثماري. 12% بايه؟ الاستثماري بيوصل كمان ل 15. الاستثماري 15.5%. الزراعي 5%، 1% مصاريف اداريه فقط. انت كمزارع خدت قرض من البنك؟ السلفه الزراعيه اللي هي المحصول. طب خدت سلفه زراعيه؟ لا خلاص خلي حد خد يقول. انا بقول لك دي سلفه زراعيه. طب لو فكرت تروح البنك، لو فكرت لا قدر الله وفكرت تروح البنك، بتاخد اجراءات قد ايه؟ او غيرك بياخد اجراءات قد ايه؟ لا بالنسبه للاجراءات ديت انا بنريح نفسي، ما بروحش البنك عشان خاطر الاجراءات. فانا بنريح نفسي بالنسبه للاجراءات، لان الاجراءات ديت بتبقى طويله فعلا يعني. هات لي كذا وهات لي كذا. في نهايه الامر اعزائي المشاهدين، لا يسعنا الا ان نقول ان الزراعه هي قاطره التنميه في مصر، وهي الامل الوحيد في خروج من مأزقنا الحقيقي، وهي قاطره الاقتصاد الحقيقيه اللي ممكن تنتعش بيها الحاله الاقتصاديه في مصر لو الحكومه اولتها الاهتمام الحقيقي، ولو خدت الرعايه الكافيه، ولو الفلاح حس بان هناك من يعينه على ان ينتج. نشكركم ونشكر الساده الضيوف. الدكتور فتحي هلال بنشكرك على وجودك معانا، وبنشكر اخونا احمد شعبان، وتصبحوا على خير. قول لنا الاضرار وطبعا قول لنا ايه المنافع وابن رايك عالدليل. قول لنا باسلوب جميل واسمع الرأي البديل، تلقى نور الحق ساطع. ايه تحدي، ايه تحدي.